السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. هاد النهار غادي نشوفو لا بارتي 3 تاع لو شابيتر 4 دو لا بواط ا ميرفاي، الجزء الثالث من الشابيتر الرابع من لا بواط ا ميرفاي. نبداو على بركة الله. فاطمة ما فوازين دون فاس. فاطمة يعني تقول لها زبيدة راها تهضر، تقول لها فاطمة ما فوازين الجارة ديالي اللي اون فاس n'a pas été non plus oublié par le créature. كما نقولوا بغات تقول ما نساهاش سيدي ربي، يعني من النعم ديالو. يعني بحال ديك الهضره نتاع ما عطاكش كلها يعطيه ربي حقه من الزين ولا بحال هكا. دو جو لي زيو، عينيها زينين. نويي دو دوسور، غارقين في اللطافه يعني. دوسور كيما نقولوا ظريفه هكا، يعني هاي يبان فيهم ديك الظرافات وداك الشيء، البراءه. و فوالا دي سورسي، حجبان، دوك الحواجب. جين كورب بارفيت، كورب هو الانحناء، بارفيت كيما نقولوا كامل، يعني مخير، عندها واحد الانحناء تاع الحواجب مخير. اون تان اombré، البشرة ديالها كيما نقولوا اومبغي، بحال فيها دايره بحال تاع العنبر، البشرة تاعها زينة. مي جو نيم با لو تاتواج دو سون مونطون، ولكن ما يعجبنيش داك التاتواج. هو داك الوشم اللي كيديروا هكا مثلا اللعابه ديال الكره والممثلين، الوشم دو سون مونطون اللي دايراتو هكا كيما نقولوا على الدقن ديالها، مونطون الدقن ديالها. وغادي تشوفوا هكا، حنا وجدودنا بكري كانوا يوشموا بزاف، اليوم ما بقاتش. سي بيزار يعني بكري علاش كانوا يوشموا ما عرفناش. يقدر كانت يعني علامه تاع بحال موضه يقدر. اي لا اون نوتر، وعندها يعني بجانب هذا الشيء لاغريمون دو سا جونيس، كيما نقولوا لاغريمون، كيما نقولوا بحال الموافقه نتاع، كيما نقولوا عندها عاد عندها يعني اذا بجانب تاع هذا الشيء عندها الشباب ديالها، يعني باقيه صغيره. اجوتا لامي كيما نقولوا اضافت يعني الصديقه يعني فاطمه وجارت وصاحبتها خديجه. ايموبيل دون مون كوا، كيما نقولوا لا اتحرك. ايموبيل لا اتحرك، دون مون كوا قاعد في القنت ديالي. جيكوتي وكنسمع. دونك سيدي محمد راه يسمع الكونفرساسيون اللي كدور بين لاله زبيده ولاله خديجه. جو ميتوني، انا مندهش، كيما نقولوا راني مخلوع. دونتوندر، وانا نسمع. ما ميغ روندر جيستيس على بوتي دو نو دو فوازين، كيما نقولوا راني مندهش وانا نسمع ما كيما نقولوا تقول الحق في الجمال ديال جارتها بزوج، يعني كتقول يعني كلمة حق في حقهم. كون عارفين الناس السم الحسد داك الشيء. يعني مو مداريش تهضر هكا على جواراتها، واليوم هضرت هكا سي بور سا ندهش. سيت بوتي جو لا سونتي، انا هذا الجمال كنت نحس به. مي جو نو بوفي لا ترادوير با دي فورمي كونكريت، ولكن ما كنتش نقدر هكا يعني نعبر عليه كما عبرت عليه ما هكا بغا يقولنا. جو نو بوفي لا ترادوير كما نقولوا نترجموا ولا نعبر عليه باغ دي فورميل كونكريت. كونكريت كما نقولوا يعني مجسده، كما نقولوا فورميل مجسده. جيتي ريكونيسون، كنت ممتنا. ريكونيسون كما نقولوا ممتن، ولا بحال هكا يعني ممتن، يعني بداك الجامي شي واحد يدير فيك شي خير تقول له انا ممتن لهذا الشيء اللي درتو فيا، والله من نساهلك هكا. اما مير ديكسبريمي يعني تعبر افيك دي تيرم بريسي، وهي كيما نقولوا لقات الكلمات المناسبه. سو كي فلوتي، داك الشيء اللي كان كيما نقولوا يدور دون مون ايماجيناسيون، اللي كان يدور في الراس ديالي. فلوتي يطفو في المخيله ديالي. سو فورم ديماج فاغ، ك ولكن كما نقولوا كان يطفو في المخيله ديالي بصور مبهمه. فاغ ديماج فاغ مبهمه. كونفيز مرتبكه. اناشوفي كما نقولوا غير مكتمله هذوك الصور. بوغ فوالا نكملوا هنا. بوغ طونت كنزة، دابا هي كنت تهضر في كنزة. لي دو فام، لا يعني هو راه يقول لنا بوغ طونت كنزة لي دو فام سو كونتونتير دو هوشي لا تيت دان اير اونتوندو. كيما نقولوا لي دو فام كيقصد زعما لاله زبيده ولا لاله خديجه. سو كونتونتير دو روشي، سو كونتونتير كيما نقولوا فقط يعني اكتفوا. بحال دو روشي لا تيت يعني كيما نقولوا هكا يهودوا راسهم. دان نيغونتوندي كيما نقولوا هما متفاهمين عليها، يعني بحال اللي فهمتي هي قالت لها كنزه والاخرى بقات دير لها هكا، زعما راني فاهمه واش راكي باغيه تقولي داك الشيء. طونت كنزه، كنزه هي الشوافه، لا شوافه ابارتوني بور موا ا اون اوتر راس. يعني دوك سيدي محمد راه يقول لنا الشوافه كتبان لي انايا
بور موا ان اوتر راس، كيما نقولوا تبان لي عندها واحد الراس، هو النسب ولا الجين، نسل ولا بحال هكا. راس تسمو ديك بحال واحد كحل، واحد بيض بحال هكا، فهمتوا؟ سلالة، نقدر نسميوها سلالة. إليتي غويال، كانت ملكية، كانت بحال كيما نقولوا عندها مملكة ولا ملكية هكا. يعني سيدي محمد راه يوصف لنا الشوافة. لي شاكال سو سون دي شاكال auprès de cette lionne. لي شاكال هما دوك بحال الثعلب، بحال الديب، المهم كيبقاو دي شاكال، يعني كيبقاو ديوبا auprès de cette lionne، حدا هاد كيما نقولوا اللبوءة، يعني هاد الطونط كنزة. étrange، كيما نقولوا غريبة، étrange. et la beauté des reines. des reines يعني الملكات، عندها الجمال تاع الملكات. non pas des reines d'un royaume، ماشي فقط واحد من ملكات تاع رويوم. رويوم هي مملكة éphémère. éphémère كيف نقولوا مملكة يعني في ساعة النهار، قصيرة الأمد. كي ديفيز لا فان، اللي كيما نقولوا كتقسم، كتحسس ولا كتعطي الناس لا فان، الجوع، يعني مملكة ضعيفة كيما نقولوا. لا كون لا كونكو عفوا لا concupiscence. La concupiscence، عفوا la concupiscence et l'avidité. la concupiscence كيف نقولوا الرغبة الملحة ولا بحال هكا، يعني قصدوا بها هنا غير الرغبة. et l'avidité، l'avidité هو الجشع، الجشع كيما نقولوا الطمع. مي يعني كيما نقولوا راه يقولنا زعما هذا الغوايوم كيما نقولوا نتاعها ماشي ديك الغوايوم اللي هكا فيها غير المجاعات والناس متبعه غير الشهوة ديالها والجشع. مي دي غين، ولكن ملكة، دي غين ملكات فيرج، عذراوات كما نقولوا عذراء. كي بورت دون لور فلون، واللي كيهزوا في لور فلون ان ديو ديكويتي. كما نقولوا ديكويتي كما نقولوا بحال العدالة. والفلون هما الأجنحة، زعما قالنا كي بورت دون لور فلون، واحد الملكات كيهزوا في الأجنحة ديالهم، لور فلون الأجنحة ديالهم ان ديو ديكويتي، كيما نقولوا واحد الاله تاع العداله. زعما بغا يقول لنا مملكه كيما نقولوا زينه ومزدهره، كره يوصف لنا غير هاد طونط كنزه. فوالا. سي غران يو، عينيها الكبار. دون سا فاس دو بارشومان ديليكا، كيما نقولوا اون فاس بارشومان بحال واحد الأخطوطة حساسة ولا رقيقة. فاسيني مذهلة، فاسيني كيما نقولوا تذهل. سي كليونت دوك الزبناء اللي كيجيو عندها، يعني عند الشوافة، دوك اللي يجيو عندها يقولوا لها داوينا، جيبي لنا الراجل منا. سي كليونت اي امبوزي، كيما نقولوا وتفرض. امبوزي يفرض لو ريسبي، الاحترام. اسيل كي نو ليمي با، كيما نقولوا كتدهل دوك الناس اللي يجيو عندها، وكتفرض الاحترام على دوك الناس اللي كيكرهوها واخا هكا كيحترموها. هذه راه ماشي شي حاجه سهله انه شي واحد يكرهك واخا هكا كيحترمك. على ايين افغي دير، يعني باش نقولوا الصح، جون افي فاغمون بور. انا كنت كيما نقولوا فاغمون بور، كنت خايف. جو لاسوسيي دون مي ريف، كنربطها في الاحلام ديالي. او بويسونس اوبسكور، بالقوات المظلمه. اوبسكور مظلمه، بويسونس بيليني بالقوه المظلمه. او ميتر دو لانفيزيبل، الاسياد نتاع العالم الغير مرئي. avec lesquels elle entretenait un commerce familier، مع دوك العالم الغير مرئي اللي هي كدير معاهم واحد التجاره عائليه. Voilà. Je croyais qu'elle disposait de pouvoir illimité. كنت أعتقد، يعني جو croyais، كنت نظن. croyais هذا l'imparfait، بحال الباسي. Je croyais qu'elle disposait، باللي راها disposait كما نقولوا تمتلك de pouvoir illimité، قوة غير محدودة. illimité غير محدودة. et je considérais وأعتبر كما نقولوا je considérais أعتبر comme un privilège، بحال واحد الميزة، أن d'habiter sous le même toit qu'une personne aussi considérable. كما نقولوا وأعتبر هذا الشيء اللي صار لي، يعني أنني نسكن habiter يعني تحت نفس السطح مع واحد الانسان، كما نقولوا بحال هذا الشيء، يعني بحالها كونسيديرابل، يعني معروف. هذا الشيء راه بريفيليج، كما نقولوا ميزه، حاجه ايجابيه، ولا بريفيليج هي ميزه. فوالا نكملوا.
مولاي العربي مولاي العربي هو لو ماري دو لاله عيشه. الا راه عندكم مشاكل مع لي بيرسوناج وكيتلفوا لكم، راني داير واحد الفيديو تلقاوه في فيسبوك وتلقاوه حتى في اليوتيوب تاع لي بيرسوناج برينسيبال دو لا بواط ا ميرفي. هذاك غادي تشوفوه واحد المره وتكتبوا هذوك الحوايج، بلا سيدي غير تشوفوه دو فوا ولا تروا فوا بلا ما تكتبوهم. غادي كيما نقولوا لي بيرسوناج غادي يترسخوا لكم في المخ، وما غاديش تلقاو ديفيكولتي هكا باش تميزوا بيناتهم وداك الشيء. المهم نكملوا. مولاي العربي لو ماري دو لاله عيشه، مولاي العربي راجل لاله عيشه. اريفا انوبينيمون، كيما نقولوا جا بحال على غفله ولا واه على غفله. انوبينيمون اون لونتوندي دير، وكتسمعوه يقول à l'entrée la phrase consacrée. قال هاد الجملة كيما نقولوا فاش جا داخل n'a-t-il personne puis-je passer. واش ما كاين حتى واحد، واش نقدر نفوت هكذا ما قال. trois voix de femmes lui répondirent à la fois. ثلاثة نتاع الأصوات نتاع النساء ردوا عليه ضربة واحدة. باس يعني زيد، فوت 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 فوت. son pas résonna dans l'escalier. الصوت ديالو بدا كيما نقولوا يعطي الصدى ديالو ريزونا dans l'escalier في الدروج. نزيدو حتى لهنا. هكا elle pénétra كيما نقولوا يخترق ولا شحال يدخل directement dans la petite pièce. مشى كيما نقولوا ديريكت لديك البيته الصغيره. Elle était prévenue de notre visite. كما نقولوا prévenue لقد تم إعلامه، كما نقولوا كان عنده الخبر. était prévenu de notre visite بلي لاله زبيده ولدها غادي يجيو عند لاله عائشه. il ne lui était pas permis كما نقولوا et il ne lui وما كانش عنده الحق et il ne lui était pas permis de voir ma mère، انه يشوف ما عندوش الحق انه يجي يدخل ويسلم على لاله زبيده. Sa femme se dépêcha de le rejoindre. كما نقولوا مرتو في استعراضت باش كما نقولوا تنضم إليه. rejoindre انضم. une murmure confus، واحد الهضرة بشوية كما نقولوا murmure يعني هضرة هكا غير بصوت منخفض. confus كما نقولوا مشوشة غير واضحة. entre entrecoupé de silence. entrecoupé de silence كما نقولوا يتخللها السكات، كما نقولوا يهضروا يسكتوا. بوردونا دون لا بوتيت بياس كيما نقولوا بحال واحد الطنين ولا واحد الدندنه في ديك البيته الصغيره. فوالا نكملوا. il dura longtemps، بقاو واحد الوقيته. nous étions assis، بقينا كنا مجمعين. immobile بدون حركه. maman et moi، انا وما. nous ne savions pas، ما كناش عارفين comment nous occuper، كيفاش كيما نقولوا نشغلوا راسنا. je racontais à ma mère، انا بقيت نحكي لما nos jeux sur la terrasse، اللعبه اللي كنا نلعبوها في السطح ديك اللي هضرنا عليها تاع العروسه وداك الولد هز التراب وضرب به ديك البنيه الصغيره. et la raison du drame، والسبب تاع ديك الدراما qui sont suivis اللي جات موراها. et elle m'écouta distraitement، كيما نقولوا distraitement، كيما نقولوا وهي شاردة الذهن، كما نقولوا تسمع له غير نص نص، راها ساهية راها رامية ودنها عليها تحاول تسمع شنو راه يدور ما بين لاله عائشة وراجلها عبد الله. me répondit par des phrases vagues، وبقات تجاوبني بشي جمل مبهمة. des conseils d'ordre général، تقول تعطيني شي نصائح كما نقولوا عامة جينيرال، يعني ماشي شي كما نقولوا بحال كاع باش تسمعوا تقول واه خصك تكون مزيان ولا خصك تكون عاقل وداك الشيء. sur la façon de se tenir en société، يعني كيفاش خصني نتعامل مع المجتمع وفي المجتمع. فوالا فوالا. et se leva pour regarder par la fenêtre. ناضت باش ترقب من الشرجم. rencontra les yeux، كما نقولوا تلاقات عينيها مع عينين d'une voisine penchée elle aussi sur la balustrade، واحد الجارة كما نقولوا مايلة هكا elle aussi sur la balustrade. balustrade قلنا هو داك الكرياج ديال الدروج فاش نجيو طالعين، ولا داك اللي نشدو فيه مش عارف كي سميتو باللغه العربيه. كونتومبلون، كيما نقولوا هذيك المراه كونتومبلون تتامل انها كساهيه داك لو باسيو فيد هذاك قلنا اللي جاي هكا في الدروج. لي دو فام سو ساليير، كيما نقولوا قالوا السلام لبعضياتهم. سو ساليير parlèrent du printemps، كومونساو يهضروا على فصل الربيع. dont les débuts étaient toujours fatigants،
واللي البديات ديالو دائما كتكون متعبة. فوالا. L'inconnu en profita كما نقولوا ديك المرة المجهولة اللي جات عينها في عينيها en profita pour évoquer le كما نقولوا لقات الفرصة باش أنها تذكر لنا هذا الشيء لو سوفونيغ دون نزاهة واحد الذكرى تاع واحد النزاهة اون بارتي دو بلان اير كما نقولوا كانوا خرجوا لبلان اير الهواء الطلق à laquelle elle avait participé بحال رحلة شاركت فيها وبغات تعاود لها هذيك المرة يعني تعاود لها لا زبيدة. Elle avait de cela des années هادشي صرا هادي سنين. La campagne paraît comme un bouquet sentait le miel هو العسل. لو كومباني يعني هكا بحال كيما نقولوا العروبية باغي كيما نقولوا كانت مزينة كوم ان بوكي بحال واحد الباقة سونتي لو ميel كتطلع منها ريحة العسل. فوالا. Les oiseaux عصافير se répandaient d'un buisson à une branche. العصافير كيما نقولوا répondait كيما نقولوا بحال اللي تنقز ولا تجاوب من واحد بويسون كيما نقولوا بحال غصن شجيرة بويسون شجيرة وبرونش غصن. لي فام كوغي بيي نو النساء كيجريو وهما رجليهم حافيين بيي نو دون ليرب في الربيع كيجريو على الربيع ورجليهم حافيين. باربوتي دون لو ريسو كما نقولوا باربوتي بحال يحركوا هكا وبرجليهم ويديهم لو ريسو هو بحال هكا واحد الواد ولا نهر بصح غير صغير بحال ساقية بحال هكا. فوالا. chanter des cantilènes à ravir le cœur وبقاو يغنيو هكا بحال واحد يعني غناوات انشودات كونتيلين هكا بحال واحد الانشودات. غافير لو كور كيما نقولوا غافير تبهج ولا تفرح تدخل السرور على القلب. au milieu de l'après-midi كما نقولوا في منتصف النهار ان اوراج واحد العاصفة اوراج عاصفة d'une rare violence كما نقولوا عنيفة ولكن نادرة. ساباتي سور لا ناتور ضربت ديك الطبيعة كيما نقولوا جاتهم بحال واحد بحال النول. اون هات كيما نقولوا في عجلة من أمرنا تابي اي كوفرتور فيغ غاماسي دوك لي طابيات ودوك الخطوات في الساعة تجمعوا غاماسي. chacune se charge كل chacun se charge d'une partie de bagage كل واحد كيما نقولوا تكلف بواحد الباجاج يعني شوية باجاج. بلافي طباسة خاويين اكسسوار بور لو تاي هكا كيما نقولوا باش يديروا التاي لي زاكسيسوار تاع التاي هكا نعناع السكر. غارغوليت بور لو فريش. غارغوليت نكذب عليكم هاد غارغوليت شنو تعني بور لو فريش. دي زوم دي زوم et 5 12 hommes et 5 femmes كيما نقولوا 12 hommes جوج رجال et 5 femmes وخمسة تاع النساء تو بارون كاع باينات كومبوزي ليكيب يكونون الفرقة. لا بلوي في accueilli كيما نقولوا المطر واستقبل accueilli par les uns كوم اون بينيديكسيون شي وحدين تستقبلوا المطر بحال واحد البركه واحد الخير نزل من السماء. باغ لي زوتر كوم اون كاتاستروف وشي وحدين شافوه بحال واحد الكارثه يعني غير شي وحدين بان لهم انه حاجه زينه وشي وحدين بان لهم انه حاجه ماشي زينه. هنا كيبان الانسان الايجابي من الانسان السلبي وعلاش خصنا دائما نكونوا ايجابيين باش حياتنا تكون اكثر سهوله. نكملوا. Nous étions dans un triste état. كنا في واحد الوضعية حزينة. À notre retour في العود فاش كنا مولين. Mes belles robes كيما نقولوا الكسوة اللي كنت لابسة avaient souffert de la boue كيما نقولوا تعمروا بداك لابو هو الوحل التراب ولا الغيس. J'avais un caftan en drap abricot كان عندي واحد القفطان دراب ابريكو كيما نقولوا هكا مزوق بلا هكا المشمش مش بحال المشمش مشمش كما نقولوا مزوق به.
comme on n'en fait plus à notre époque. وداك كيما نقولوا ما بقاوش يديروا بحالهم في هذه الوقيته ديالنا. par dessus je portais une tunique وكما نقولوا في تحتها كنت لابسه واحد تونيك واحد بحال واحد السترة قصيرة برودي كما نقولوا مزخرفة دو فلور موف كما نقولوا مزوقة هكا بالورد موف كما نقولوا وردي. فوالا وصلوا حتى لهنا. لالا عيشة نو غوتروفي جات لالا كيما نقولوا عيشة صافي لالا عيشة فان نو غوتروفي كان تسالت مع راجلها وجات عندنا لو فيزاج بولفيرس كيما نقولوا الوجه مضطرب مخلوعة بحال اللي قال سمعت شي خبر هكا وديرونجاها. il fait signe à ma mère de la suivre وعطات هكا واحد الإشارة لما il fait signe à ma mère de la suivre باش تبعها dans le coin le plus sombre de la chambre باش تبعها لواحد القنت الأكثر ظلمة في الدار. Je restais à la fenêtre. بقيت أنا في الشرجم. La femme qui racontait son meilleur souvenir. المرأة اللي كانت تحكي لنا هذه الذكرى الجميلة. demeura نكملوا واحد هنا وصافي. demeura un moment à attendre le retour de ma mère. بقات تسنى ما تولي. وهنا نوصلوا للنهاية نتاع لا بارتي 3. نتمنى تكونوا استفدتوا. إذا لقيتوا راسكم أنكم تستافدوا وعجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة وديروا جيم وتبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء نتاعكم وبالتوفيق إن شاء الله عليكم يا ربي آمين والسلام عليكم.